السلام عليكم البنات، كما كتشوفوا معايا اليوم غادي نوجد معكم الدجاج بالدغميره. كناخذوا جوج دجاجات، كنديروا التوابل، شوية الملحة، شوية البزار، شوية السكينجبير، شوية الخرقوم عرق، وكنديروا الثومه، ضامه ديال السمن، كاس ديال الزعفران، اللب ديال الحامض، القزبر، المعدنوس. وكناخذوا هذيك التشرميله ديالنا كندخلوها في الدجاج مزيان، من الصدر، من الفخاد، من كل شيء. كيف ما كتشوفوا معايا كنحزموا الدجاج ديالنا، كنحزموا ليه الرجيلات ديالو. شوفوا معايا كيفاش يعني ندخلوا ديك التشرميله مزيان في الدجاج ديالنا باش يجي بنين. صافي دابا كناخذوا الدجاج ديالنا كنحطوه في الكميله ديالنا، كنزيدوا عليه شوية ديال الزيت، كنخليوه يتقلى مزيان. من بعد ما كيتقلى مزيان كنزيدوا شوية ديال البصله ثاني وكنقليوه مزيان، كنزيدوا الماء، ومن بعد كنزيد البصله اللي بقات ليا، نزيد شوية ديال الهريسه هنايا، وكنبقى نقلب في الدجاجات مزيان حتى كيدخل فيهم الطياب. من بعد كنحيدوهم، كنخليو هذيك الدغميره طيب، كنزيدو فيها شوية الزبدة ما تصوراتش ليا، وشوية ديال الزيت. كناخذوا الدجاجات ديالنا كنديروا شوية ديال الزبدة، شوية ديال التحميره، كندهنوا الدجاجات ديالنا مزيان من الفوق ولتحت، الرجيلات كلشي. كنشعلوا الفران من التحت، كنديروه على 180 درجه. هنايا الدغميره ديالنا زدنا فيها شوية ديال الكبده، الزيتون، شوية ديال الزيت. كيف ما كتشوفوا معايا ها هو الدغميره ديالنا تبارك الله طابت، الدجاج ديالنا تحمر، وها الشكل النهائي ديال الدغميره.